البث والتوزيع الشبكي علي البابلي. يلا رجعوا، راح اجي لكم، رجعوا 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 رجعوا. علاوي اريد المعزوفه الجديدة، هذا الصفقة صفقة العين علي فارس. يلا علاوي. لك خالو صدق لك اسف والله كثير ولا جنبك. يلا بلاش شباب، ايدك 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 فوق فوق فوق. يلا يفوق يفوق يفوق. كل شوية ايوه هذا عندك. التوزيع الشبكي علي البابلي. ايوه ايدك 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 فوق فوق فوق. لك هاي دسه وعلي فارس بويا. عنده عنده وين انتو؟ وين انتو؟ ابو الليل. صقار انا بن صقار. رد رد. ادور على الشهادة ادوار، هذا براسي لا يخوني، رابع الغيرة من نصباي، يا اظن وفاي، اخو ما شدر يسموه. يلا حيل شوت عبال بنت هني يضم روحه. وقلنا له الملك الموت، وقلنا له الملك الموت. يلا. اسمعكم شيء جديد؟ اسمعكم شيء جديد يعني شو نسوي؟ بس دقيقة. يلا أول شيء أريد صفقة حلوة. الشاعر رامي العبودي مدير أعمالي صاحب كلمات كل أغاني رامي العبودي. وإلى الشاعر المبدع صاحب أغنية الملاية همام، صفقة قوية الهمام، صفقة عافية عافية. كلهم حبايبنا كلهم حبايبنا. هسه علاوي سوي شيء جديد؟ ربحتك يعني ربح مين بالفرقة؟ يجورك تاخذ مني من علاوي سوي شيء جديد؟ يلا لا وش بدك خجول؟ اس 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 يلا يلا نسوي لكم شيء جديد. يلا اس اس اقطع اقطع اقطع. هي عدوا الاغنية اسمها قبة راح تعلق. يلا هي باكر تنزل باكر. اوكي هي هي.